درمان. الله حيهم. الله حيو درمان. انا نرحب بضيوف ركسه يمنيه. شلونك عبوري؟ خلي يطبق عمر النقاش. انا ايش تعزمنا اليوم؟ انا جاي نخسرك عزيمة. عازمكم على مندي يمن واحد عراق، حتى باليمن ما يسوون نفس الشرط. انت لابس الزي اليمني؟ ايه، هو انا يمني. حضر لك اليوم منسف. حضرنا مليون يعني على المسابقة، راح دخلنا مسابقة. مسابقة على مليون على منسف مندي يمني. بنشوف يعني انت تراهني اخلص المسابقة تعطيني المليون. مليون قدامهم، يلا. انا وعبوري ناكل. انتم عبوري، ها. يا الله درمان، قول ليش عندكم اكل؟ شو تريد عندنا؟ تريد منسف قوزي، منسف قوزي مع دجاج، منسف حنيذ، منسف قوزي دجاج واحد، شنو تريد انت موجود؟ قوزي لو مندي، انا اريد مندي. مندي هو قوزي مال يعني مندي لحم مع دجاج. تريد منسف مندي لحم الحال، شنو تريد موجود؟ شنو الحال؟ ما افتهمت. الحال يعني لحم فقط. تريد لحم ودجاج، شنو تريد موجود؟ يعني شيء طيب. كل اللي عندنا طيب، حتى احنا اليمن نتحداهم نفسهم. فرعنا هنا بالموصل، فرع الموصل هم اليمن مو المندي، احنا نتحداهم هنا. شرط احسن منهم، واحد عراق. نتحدش ماكو مندي بالعراق احنا هنا. هذا نزلنا على ذوقك شيء طيب درمان. هذا هو، حاضرين. عاشت ايدك الطيبة الكريمة، ممنون منك اخوي، الله لا يزارك. الله حيو، الله حيو، الله حيو، الله يرحم والديك. اليوم من مندي صنعاء اليمن بالضباط، مجاور مطعم خطار. والله عتبدعون يا درمان. عندنا عروض وعندنا مسابقات. ايش عندكم عروض؟ احنا كل اسبوع نسوي سحبه ونفوز 20 شخص بوجبه مندي مجانية بدون اي مقابل، تيجي تاكل هناك وتروح. لا والله. والله كل شلون يعني هاي السحبه؟ نسوي سحبه كل اسبوع من خلال البث المباشر، اي شخص يشارك ويدخل نكتب اسمه ونسوي سحبه، 20 شخص نسحبهم يفوزون بوجبه مجانية. والله عاد بدع يا درمان. بس وبعد عندنا عروض. كون الاكل طيب درمان. شرط واحد عراق، حتى باليمن ما يسوون نفسه شرط، مو مندي يمني احنا نتحداهم. واحد عراق. واحد عراق. عندي ولا ماك؟ ابو زين. يلا اخويا والله جعنا. عافية. عافية عافية ابويا عافية. جبت لكم هذا المنسف. عافية، الصلاة على سيدنا محمد. اليوم العزيمة على عبوري ما خلى قصور والله، شطمشنا بس شوفنا. الله حيو، الله حيو، الله حيو، الله حيو، الله حيو. اقول لك واحد عراق، حتى باليمن ما موجود. هذا شنو هذا؟ البتشيس. هذا حنيذ. حنيذ شنو؟ حنيذ هذا داخل القصدير يعني. شنو؟ لحم في القصدير. يابو يابا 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 يابا. تدري هذه كلها بكم؟ بشقد؟ 98,000. ما اكو شيء حكي. كلها هذه. كم قطعة؟ 1 2 3 4 5 6 7. يابا الصلاة على سيدنا محمد. مدي لك عمو. يابا ايش طيني؟ بس دقيقة طيني هذولا خلوهم مقابيل، انتوا اكلوا دجاج. بس دقيقة، بس دقيقة عبوري يرحم امك. الصلاة على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. يابا شريدك شريدك دقعد اكل براحتي. اليوم احنا عند مندي صنعاء اليمن بالضباط، فرع الموصل، حي الضباط، مجاور الخطار، مقابل مستشفى المدينة. قوم خليك فرع، خلينا نتعشى، لا تدوخنا. قوم. ما يصير تعطوني؟ لا قوم قوم. ما يصير؟ لا مد ايدك. خلف الله عليك عبوري، مد ايديكم اخويا. بس والله التمن اطيب من اللحم، واللحم اطيب من الدجاج، والدجاج اطيب من الفاصوليا. شيء اطيب من شيء. واحد عراق. ايش تاكل ما تعرف. واحد عراق. والله ما عاد سيدي ابو جن شوي بس. يلا ما يخالف، هاي وصل لك ما يخالف، يلا. دلال العوض، يا اخوي اللي كمينا. هاي لك كم شوية عبوري، هذول اللحمات خلوهم يمي، بدي اتونس بالاكل، لا احد يضوجني. قوم خذ لك فرة درمان، دحق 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 دحق. الصلاة على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يابا نيابة عن ابو المطعم وعن درمان، اكثر 20 شخص يسوون لنا مشاركات، كل واحد بيهم يربح ويانا نفر مندي يمني مندي. من مطعم صنعاء اليمن اللي بالضباط مجاور خطار. راح نختار 20 نفر. يجون هنا ونستقبلهم. اكثر 20 نفر يسوون تاجات، ركز علي، اكثر 20 نفر يسوون تاجات، كل واحد بيهم يفوز ويانا بنفر مندي من مندي صنعاء اليمن. تعال طمش نفر مندي لحم. الصلاة على سيدنا محمد، من رخصة أبو المطعم ومن رخصة درمان. أكثر 20 شخص يسوون لنا تاجات لأهلهم وعوائلهم، راح ندز لهم رسالة وبطاقة مال الفوز، يجي ياكلون عند مندي صنعاء اليمن اللي بالضباط مجاور خطار، يفوزون ويانا عوائلنا الكريمة المحترمة. درمان قوم خذ لك فرة. صايرين. مم. لحم ضيم. وين العنوان؟ العنوان الموصل حي الضباط، مجاور مطعم خطار، مقابل مستشفى المدينة. وعندنا توصيل مجاني، عندنا صالة العوائل طابق ثاني VIP شرط. شو تريدون حاضرين حنا؟ درمان اريد شغله واحدة. شنو يا حاضرين؟ تروح من يمي، اريد اكل بس، عاد اشوفك عاد تنسد نفسي. روح اخويا، كل اخويا. وهذا خير. والله ضرب. اقول صلي على محمد، خطية الزاد برقبتك، سمي عمو وصلي على محمد، صلي على محمد. ما يشبع منه. سهمكم العافية، اليوم العشاء مسقوف. محمد. هاي بالنجف الاشرف، الله الله، الكبه المصراويه صارت بالنجف، مطعم نينوى two، كل الاكلات موجودة، من كباب، تكه، معلاق وقوازي، شو تحب وشو يخطر ببالك موجود بمطعم نينوى two. هاي كلها بمطعم نينوى two بالنجف الاشرف. وين يصير بالنجف؟ شارع الحزام. شارع الحزام. وين؟ النجف الأشرف. حي السلام، شارع. حي السلام. تحياتنا لكل اهل النجف. شيش راح تقضي عمرك كله شيش. اليوم احنا بالنجف الاشرف، تعطى مشيش كبر الشيش. هذا المطعم اسمه مطعم نينوى two. صابنا كرار شكر وضرغام شكر، وهذا اللحم الدرجة اولى بمطعم نينوى two اللي بالنجف الاشرف. تحياتنا لكم، ننتظركم شارع الحزام. double بيض، مو بس اللحم عجين double، اريده double و double بيض. هاي بالنجف الاشرف. الله الله، ابا شلون عشاء، اللهم صل على محمد. هذا العشاء الزين اليوم احنا بالنجف، مطعم نينوى two. تعال طمش لي عمي يا بلوز، الكبه المصلاويه او الكباب والتك، احتاريت. وهذا قاص تشريب قاص، وهاي القليه الموصليه، وهذا اللحم عجين، وهاي البيتزا. وين ادحك حتى ادحك، خلي اذوق التكه اللحم. لوز. تعال طمش لي عدنان على الكبه. يا يابا يا يابا، الجوعان لا شهد. طمش. الصلاة على محمد. اليوم العشاء الزين بالنجف، الصلاة على محمد. عجين بالجبن، وهذا عادي، وهذا بالبيض. وين؟ بالنجف الأشرف، مطعم نينوى two مقابل المدينة المائية. ركز لي، اكل ابو عبد، تموت على بطنك. نوحوا يا عرب، نوحوا على بطنه شتر روحوا. تعال طمش الصلاة على النبي. وهاي الكبة المصلاوية. وين؟ مطعم نينوى two مقابل المدينة المائية. ياكل بصل بالليل عمره خسارة. عند ربي يوم العشاء مسقوف، وساهمكم بالعافية. تقرب تقرب، خلينا نطلب البصلاية. هيريد رقم واحد. هيريد رقم واحد. لا قرب لي، اليوم العشاء مسقوف، ضروري البصل، ضروري البصل، البصل ضروري. شوية جرجيراية. هيريد، ركز على الهيريد، تعال ركز على الهيريد. ضروري. يفتح النفس للبصل. شوية جرجيراية. شوية رشاد. شوية ترشي. ايه اسمه هيد ريد. ايوه ابو ضروري العنبه، العنبه ضروريه.